زعما sportif هو. كي تشوف غير تحت تشوف les mollets كلشي، زعما يبان لك زعما c'est un jeune هكا مكسل. هو c'est un jeune، مازال ما كبرش، راك فاهم، parce que ملي زاد هو relax. زعما هذا هو اللي ال moment واحد يولي طيح normal زعما. المهم كي تطلع الفوق زعما تعرف بلي هذا بنادم ولا، كي توصل عند راسه تعرف بلي انسان كبير في l'âge، parce que تشوف شعره gris بيض زعما الحاج كنت سيزور. غير هاد التصويره هادي كنت تشوف فيها زعما تلقى بزاف les messages، تفهم بزاف على la culture تاعنا. زعما تلقى باللي الناس مريحين، زعما كي يكون مريح راه مريح، كي soit راه في تروطوار ولا راه في الدار ولا زعما يريح كاع ب les façons. يقدر يكون مجمع، يقدر يكون même مكسل. شوف هذاك راه مكسل على كرشه، كشو راه يعوم، راه في الحمام ولا راه زعما ما عندناش problème. زعما ما راهمش مريحين فوق fauteuil ولا زعما باش نفكركم. ماهوش مريحين زعما فوق fauteuil ولا فوق مطرح، ولا راهم مريحين فوق تروطوار. هما قالوا لهم الحاج رانا باغي نصوروكم، هيا قالوا لهم زعما نصوروا برا، هيا جابوا شجرة حطوها كلشي. الاخر قال لهم دوك نجي نقلع الكمبوش نلبس ال vêtement، ايوا نطلع باش نوري لهم اللي مازال بركة، زعما pied droit، زعما mollet كلشي الباتنتي.